333. يا ودي نقول لك موناليزا ما رسمهاش بيكاسو، رسمها ليوناردو دي فانشي. نتايا شغل t'es tellement موسوس مارك. لا لا، انا على بالي شو راني ندير. جاهل ما عنده والو في راسو، يلصق في الكلمات قبل ما يخلصوا، والموناليزا ماشي تاع بيكاسو، قروه شويه داك الشيء اللي خاصو.